قعدني في المسرح معلش فيها يعني هو ده المسرح بتاعنا بس انا محطوط فعلا انا اكتشفت والله ان حتى من نام الباب حوح ده والله بجد مش مصدق اني انا اكتشفت ان انا مرحوم هات لنا كده فيها بقى ورا من كده الغلط كل الشتاء هنقعد في لا والله في التهاب ما انا عشان الغنى كلام غير الغنى مره كومبو قالوا التقسيم هو كومبو يعني كله يعني كده كتر السكر عندي اقول بس بعتز في القاعه اقول يا عزيزي مش عايز مش قادر اقول حاجه مش هقدر اقول حاجه من الجوابات مش حاجه من الجوابات اسمعي بلاش تبص مش عارف فين كل اللي هو ممكن جددت حب يا ريت جددت حب اه هو كده لا خليك جددت حب خليك جددت حب طب حقوم اخد بقه ميه بسرعه كده بقه طب خليك وانا اجيب لك الميه لا خليك بس بقه ميه صحيح بقى ما يبقى طيب اقول له ايه